ما اسمح لكش انك تبتسم على شاشة القاهرة الإخبارية ان حضرتك على شاشة قناة مصرية، فأرجوك تحترم الأزمة اللي احنا بنتكلم فيها، لأن احنا بنتكلم وأنا هنا تخليت عن اللغة العربية الفصحى لأني ست مصرية، وأنا بقول لك إن مفيش حد مصري هيقبل في يوم من الأيام إن يشوف حد بيبتسم وهو بيتكلم عن أطفالنا، لأن احنا في مأساة حقيقية بسبب العدوان الإسرائيلي واللي بيعمله والمجازر اللي بيعملها في أطفالنا. أتمنى أن تكون المترجمة بتاعتنا وصلت لك كلامي باللغة المصرية. رد المذيعة على الضيف الأمريكي بيأكد وبيوضح دور مصر وإعلامها الحر اللي مش بيخضع لأي ضغوط خارجية، وبيأكد النقطة الأهم: دعم مصر للقضية الفلسطينية من زمان قوي، من اليوم الأول ليها. على العكس تماما هتلاقي إعلام المطاريد اللي عايشين بره مصر حول أبو محمد الجولاني أو أحمد الشرع بعد التغيير لبطل قومي، وده كله قصاد إيه؟ دولارات. لو عايز تعرف مين هي مصر اتفرج على الحلقة دي للآخر. كنت معاكم رفيق عادل في أصل الحدوتة، واستنونا في حواديت جاية كتير. أشوفكم على خير.